قبل ما اتكلم عن الموضوع اللي انا هتكلم فيه النهارده احب ابدا بقصيدتي قصيده الهبوء. بقول فيها الهبوء بق الهبوء الهبوء بق الهبوء بق نونو قد حق. قلبه كان عمال يدق، قلبه كان عمال يدق، قال له كبده قال سجق. قلبه كان عمال يدق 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 زي المسمار في الستار في الستار. اصل خالتي كريمه جايه المغربيه وانا قاعد بالجلابيه. طبعا دي قصيده 3 دي محدش يقدر يفهمها طبعا خالص، ودي فيها بعد تالت. انا طبعا في البدايه بنتكلم عن معرض الكتاب بتاعنا. معرض الكتاب النهارده 2017 طبعا في شعراء نازلين، شعراء 3 دي، شعراء بعد تالت. احنا كبني ادمين بنشوف بعد تاني، انما هم الشعراء دول بيشوفوا بعد تالت، فاحنا استحاله نفهم نوعيه القصايد والكلام الجميل اللي جوه القصايد دي. فيعني هنحاول نفسر مع بعضينا دلوقتي البعد التالت. الشاعر كان يقصد ايه؟ الشاعر في البدايه كان بيقول هبه يا هبه. ده طبعا اسلوب نداء وده مبني للمجهول. وطبعا هنا الشاعر تاثر جدا بالفنان الكبير عم احمد التباع في رباعياته لما كان بيقول لها هبه يا هبه، هبه يا حبيبه قلبي الترنجه يفرتك يا هبه الى اخره. طبعا الراجل تاثر جدا بعم احمد التباع في القصيده ديت، وقال بدا في المطلع بتاعه قال هبه هبه. كان ممكن برضو يزود قال لا هبه هبه والنبي ممكن يا هبه بس معلش جيبي لي علبه سجاير من جنبي عشان نايم في النوم لابس كلسون. اي حاجه برضو على الوزن كانت تبقى اوقع شويه. ولكن الراجل بدا على طول يندم. بقى في البيت اللي بعده بدا يخش في البعد الثالث، فبدا يقول لها هبه يا هبه انت الحكايه الطيبه. طبعا ده اسلوب تثبيت معروف جدا. طبعا انت الحكايه الطيبه، انت العمر في داكي كله ونفسي تبقى قريبه، بعشق عينيك الملهبه. وده هنا بدا يخش ويتاثر جدا برضه بعم احمد التباع. بدا ايه يتحرش بقى يا هبه والنبي انت عينيك ملهبه. طبعا عينيك ملهبه على وزن كلمه هبه. بعد ما هبه ما جابتش معاه ايجابي فبدا يكلم فاطمه، فدخل يكلم فاطمه قال لها فاطمه يا فاطمه يا فاطمه انا والله بحبك موت بس انا خايف قوي من الصدمه. فتقريبا انا مش عارف ليه قال صدمه، كان ممكن يشيل صدمه يحط قطمه، كان ممكن يقول فاطمه يا فاطمه يا فاطمه انا والله بحبك موت بس انا خايف قوي من القطمه لان هبه قطمته. هو هننسى يا جماعه. بعد كده بدا يخش تاني قال لنا علا يا علا يا علا. تمام بس انا مش فاكر اول بيت بتاع علا فاكر. بدا بقى طبعا يكره كل الستات اللي في الدنيا، فيقول لك الله حي الله حي انا الزاهد في كل الناس وعاشق انت بس يا مي. فهو طبعا خلاص كره كل الستات وكره كل الرجاله وهيعيش خلاص مع قرد او نسناس. فلقى مي في وشه فقال لك خلاص انت بس يا مي، يعني يا مي بقى انت كفايه يا مي بقى خلاص انا مش هعيش مع حد تاني غيرك انت بس يا مي. فايه بقى يا مي؟ فهو الراجل طبعا بيحاول يكتر اسامي الستات اللي موجوده في الديوان علشان كل واحده تلاقي اسمها فتروح تشتري الكتاب بتاعه، يعني في الكتاب ينجح. مي وفاطمه وعلا. انا عايز بقى ان الراجل كل البنات دي قلبوه، فبدا يبقى خلاص راجل مغتصب جدا متحرش جدا. فبدا يتكلم ويقول لك هاتي خدودك العب فيهم اي حاجه بقى والنبي هاتي خدودك العب فيهم. طب بص هتلعب في مناخيرك شويه، طب وودنك العب في اي حاجه، هاتي خدودك العب فيهم ماشي. وانت العبي في موبايلك حبه، يعني بيحاول ليه بيقول لها انت العبي في موبايلك وانا هلعب ايه في خدودك. تمام او اتفرج على التلفزيون العبي في الريموت العبي في اي حاجه كلم امك اي حاجه وانا العب في خدودك والنبي. وبعدين بيقول لك مهما حبيبتي هتغطيهم، مهما حبيبتي هتغطيهم برضه هرخم. فهو طب نقف هنا شويه. هو ايه اللي هتغطيهم؟ هتغطي خدودها؟ طب هي لو غطت خدودها تلمس ده بمناخيرها. يعني تخيل انت معايا لو هي لابسه طرحه فغطت خدودها بقت ماشيه بمناخيرها زي مناخيري كده ببقها. تخيل انت واحده ماشيه بمناخير وبق. دي برضه استعاره مكنيه والمعنى في بطن الشاعر. هل يقصد ايه بالخدود؟ انا مش قادر افهم. يقصد دي برضه استعاره مكنيه زي ما احنا قلنا. طيب برضه هرخم انا رزل اصلا. اصل رخامتي بتبقى محبه يا اخي. انا على ابو شكلك على ابو ام محبتك يا شيخ والله العظيم انت حاجه طين خالص. ليه بقى؟ بيقول لك هنا نطلع من القصه دي كلها. بيقول لك ان الانسان الرخم اللي في حياتك ده حبيبك، يعني انت فاهم. برضه هرخم انا رخم ورزل وهفضل ارخم عليكم. فطبعا ان شاء الله انت دي كتب من نوعيه من نوعيه الكتب الناس ده في البعد الثالث بتاعها في معرض الكتاب. يا ريت كلنا نشجع الناس ديت انها تشتري ونزود الفولورز اللي عندهم المتابعين.